السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اخوات، غادي ندير معكم هاد الكيكه اللي هي سهلة وبسيطة مع السر ديال النجاح ديالها. كندير بعض البيضات، كاس الزيت، كاس سنيده، كاس دانون vanille، معلقه ديال الخل، معلقه ديال المايزينا. هذا هو الضروري اللي خصنا نديروه، معلقه ديال المايزينا كبيرة كنديروها في هاد الكيكه هادي. وكنديروا الطحين حسب الخليط، يعني كنخليو العجينة شوية جارية ما كنتقلوهاش بزاف. وكنديروا جوج ساشيات ديال خمارة حمراء. وهنايا كنقسم العجينة ديالي، كندير نص كندير فيه كاكاو ونص كنخليه بلاش، كيبقى يعني يبقى الشكل اختياري، نقدروا نديروا اي شكل بغينا. هنا كندير هاد الطريقة هادي، كندير واحد التبصيله هادي على ال moule ديالي وكنبقى نشكل بهاد الطريقة بحال هكا، كيجي هاد الشكل هذا كيجي زوين، طريقه جديدة. والصحة والراحة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.